بصوا يا جماعه، احنا في مدينه المفروض ان هي مدينه محترمه، بنشوف فيها مناظر زي كده. شويه ناس بلطجيه، اسمهم بلطجيه علشان حصل تصادم ما بين سواق العربيه ده وعربيه ملاكي، تتصل تجيب جوزها وعيالها يضربوا الراجل، كسروا العربيه اللي بياكل عليها عيش بالمنظر ده، ويقول لك احنا ظباط. لا، هم مش ظباط، دي طريقه ناس بلطجيه، مش طريقه ناس ظباط خالص. كسروا العربيه بالمنظر ده ماشي، ويضربوا الراجل. انا مش عارف يعني ايه، مش فاهم انا ايه يعني. هو عمل ايه؟ مهما كان اللي حصل مفيش مبرر للي هم بيعملوه ده.